دونك السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا داكشي اللي بديناه في لينكس. اما الخوت قبل ما نبداو بغيت نقول لكم واحد الحاجه مهمه، هي سي كو من ورا لينكس غادي ندوزو لسيسانا 1 2 3 و 4. سيسانا سيكوريتي، سيسانا سيكوريتي راه مهمه بزاف، مهمه بزاف. و اون ميم طون من ورا هادشي كامل غادي ندوزو للويندوز، غندوزو للويندوز سيرفر، لادمينستراسيون سو ويندوز. من ورا هادشي غادي تمشي لاشين في تو سكي كونسيرن لا سيكوريتي وفي الهاكينغ. دونك كاع لي زاستيوس، كاع الحوايج اللي معروفين غادي تحطوا تما. من بعد غنبداو نديرو شي حوايج اللي غير ديال لاشين اللي ما كاينينش في بلايص اخرين، يعني كتكون شي حاجه المهم كيف ما تيقولوا حصريه وداك الشيء ديال. المهم ما علينا، دابا خليونا نكملوا فين بدينا. قلنا هنا لي كوموند اللي شفناهم ما غاديش نرجع عليهم حيت ديجا شفناهم، بغيتو تشوفوهم اللي نساهم يرجع الفيديو اللي كان قبل. دابا غندوزو لي كوموند جديد. دابا غتبداو تحفظوا معايا لي كوموند، ان فيت ماشي غتحفظوا ولكن غير غتفهموهم، غتلا فهمتيهم غتحفظهم 100%. دابا غندوزو الاول كوموند هي كيفاش نسيبريمي واحد الفيشي. ياك غندير مكدير، اسمحوا لي هنا فوالا مكدير، غندير مكدير غادي ندير واحد الفيشي سميتو دي ال بي. ياك فوالا ال اس راه هو دي ال بي، اي تكريا على حسب تابع لي زالفابيتي كتلقاو بي بي ديف دي ال بي، راه هو الرابع. مزيان فوالا. ملي تكريي دابا داك الفيشي غنبغي نمسحو. ار ام هي لا كوموند اللي كتمسح، داكوغ. ملي غندير ار ام وغنقول ليه مسح ليا دي ال بي ار ام دي ال بي، اشنو غادي يقول لي؟ غيقول لي ما يمكنش. فوالا علاش؟ بقى يقول لك لا راه سي طون دوسي وانا كنمسح غير لي فيشي. نتوما باش تخرجوا من هادشي كامل كتقول ليه ار يعني ريكورسيفيتي، غتمسح دي ال بي داكشي اللي فوسطو لداخل، وغتزيدوا لي اف ديال الفورس بزمنك غادي تمسح داكشي، داكوغ. وغادي نقول ليه دابا غادي تمسح بزمنك دي ال بي، طق ما يزيدش معاك الهضره مشاش دي ال بي، داكوغ. هادي لا كوموند الاولى عقلوا عليها، ار ام تيري ار اف الفيشي، السميه ديال الفيشي اللي بغيتو تمسحو. مزيان. دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نكوبيو واحد الفيشي. كوبي يعني بغيت نخبي واحد الكوبي ديال واحد الفيشي. غندير كوبي ياسير وغادي نسميه ياسير تيري كوبي. انا غادي نكوبيه بسميه ديال واحد الدوسي اللي سميتو ياسير كوبي، داكوغ ماشي مشكل. دونك هنا غندير طق، واش غيقول لك حتى هو لا وخاصك وهذا وغيبرتوار ماشي مشكل. غنجي ونقول ليه حتى هو كوبي بداكشي اللي فوسطو وبزمنك ما يزيدش معاك الهضره. الاس راه هي ياسير كوبي. مزيان. دونك هنا تعلمنا دابا كيفاش نكوبيو وكيفاش نمسحوا واحد الفيشي. مزيان. دابا كاينه لا كوموند في. هاد في اش كدير؟ هاد في فشكال. هاد في كندير في مثلا تيست، واحد الفيشي سميتو تيست. ما كاينش ما كاينش علاش سميتها تيست هنا. هاد في غتكري لي واحد الفيشي سميتو تيست، وغادي ندخل ليه وغادي نموديفيه. كتعطيك كتحلو لك بحال حلات لك واحد الفيشي تكست، كتحلو لك تكتب فيه هو حلاتو ليا. هاد في عندها قوانين ديالها، الا ما درتيهمش ليها ما كتخدمش. فوالا باش تكونوا فاهمين. مزيان. دونك دابا هاد القوانين ديالها شنو هما؟ الا بغيتي تكتب فيه لداخل غنبقى نكتبها انت ما كيعطيش، انت نكتبو في الكلافي ما كتعطيش. الا بغيتي تكتب اش خاصك دير؟ خاصك تورك على اي، هي الاولى كتقول لها انسيرش، او خرج لك لتحت انسيرش. شو كتبها لي لتحت انسيرش، يعني الحق دابا عندك الحق انك انسيري تكتب. نقول ليه تيست 1 2 3 4 ندير بحال هكا ونبدا نخربق لهم مزيان. انا المهم دابا كتبت هادشي كامل. من بعد غادي نساليت، بغيت نخرج صافي، بغيت نخرج منها، غادي نورك على اسكيب ايشاب اللي كاينه الفوق على اليسار، فوق على اليسار نورك على ايشاب. ومن بعد غادي ندير دو بوين وحده، ها هي دو بوين. وغادي ندير الا درت كيتي علامه استفهام. اش كتعني هذه؟ كيتي بلا ما تسجل، ولا درتي دبليو كيتي علامه استفهام كتعني سجل عاد خرج. نجربوهم. كيتي علامه استفهام ها هي، نرجع ندير ليه في تيست، ها هو حلو ما كاين والو، ما سجلش داكشي اللي قلت لي انا صافي. داكور. دابا غادي نقول ليه غندير ليه انسيرش وغنبدا نكتب فيه لداخل مزيان. وغندير ايشاب دو بوين دبليو كيو وغندير علامه استفهام مزيان. ها هو صافي خرج. غندير كلير الاس وغنعاود ندير في. ها هو الفيش بعدا غنبقاو تكتب هنايا التيست غتكون بانت، خاص واحد التيست تكون بانت. تسمى علامه استفهام، سمحوا لي حيت درت واحد جوج علامه استفهام ماشي مشكل. نقول لي دابا في علامه استفهام هو خرجوا لي الشيء، داكور ماشي مشكل. دابا انا غادي نعاود نخرج دابا نقول ليه صافي خرج وسجل. ها هو عرفنا دابا كيفاش نكرييو الفيشي ديالنا. دابا هذاك بغيت نمسح انا كيفاش يبقى داير لي القوق، غندير ار ام تي ار اف علامه استفهام. خلاص صافي مشى. مزيان.
دابا عرفنا كيفاش نسجلو فيشي وكيفاش نخدمو في هادشي. انا كنزرب في الفيديو، ما انت غدير بوز وتريني عليها ودير بوز عاد تكمل الفيديو مزيان. دابا شنو بغيت ندير انا؟ بغيت نطلق الانترنت، درت 8.8.8.8 بينغ مزيان. الانترنت كاينه حيت ديجا طلقتها قبيله ماشي مشكل. ملي غتبغي انت تطلق الانترنت اش غادي دير؟ غادي دير cd/etc/network لا ماشي نتورك /sysconfig. هادشي خصك تكون حافظو، اسمح لي مي هنا كتبان فين كاينه الاكسبيريونس ديال لينكس. شي حوايج الشوما خصك تعقل عليه حيت كيبان هو اصلا غادي لوجيك. نمشي معكم دقه cd/etc تسمحوا لي cd/etc. ها هي cd/etc غادي نمشي فين؟ غادي نمشي للسيس كونفيغ. راه هي انا نجبد عليكم. ها هي سيس كونفيغ. شو سيس كونفيغ؟ ها هي. دونك غادي ندخل لها، غادي ندير ليه cd سيس كونفيغ. فوالا انا دخلت الفوس دوسي. دابا دخلت الدوسي او تي سي ودخلت فوس دي سي سلاش نقول له وريني فيه ال اس. غيقول لي ها شنو فيه مزيان. فين غادي نمشي؟ غنمشي لنيتورك سكريبت. اجي ياسر. كيفاش كتعرف انت هاد لي دوسي تمشي لهم بالضبط؟ خاصك تكون حافظ. بغي قالوا لك موديفي لينا لادريس اي بي وحيدي اش سي بي ودير، كتمشي لهاد الدوسي ديريكت. هو اللي عارف فين كاين الشغل. داكور. خاصك تكون حافظ هاد اللعيبات هادو. بليطو راه ماشي غتحفظهم، غير تعقل عليهم حيت لوجيك. هانتوما ملي غنشوفوا الشوما غادي يبان لكم لوجيك. غادي نمشيو هنايا لسي دي نيتورك سكريبت. ها هي الاس مزيان. نروح كلير باش يطلع لنا داكشي الفوق مزيان. بغنقول لك بي دبليو دي فين انا نجا /etc/sys config في نيتورك سكريبت. اي تي سي هو اللي كيجمع كاع لي فيشي ديال الكونفيغوراسيون ديال لينكس كلهم كاينين في او تي سي. سيس كونفيغ هي سيستم كونفيغوراسيون، يعني لي فيشي ديال سيستم كونفيغوراسيون في وسطهم غادي يدخل ليا لواحد الدوسي سميتو نيتورك سكريبت، يعني فين كاين داكشي ديال النيتورك الريزو مزيان. دونك هنا غادي ندير في وغادي نمشي لهاديك الاولى. باش عرفتي ديك الاولى حتى هي انا عاقل عليها حفظتها. EFCFG انترفيس. اف هي انترفيس كونفيغ. ENS 33 ونسمينا هكاك. دونك خليها بحال هكاك في. غندخل غتلقاو نتوما هنا عندكم نو. غتلقاو عندكم هنايا نتوما غتلقاو عندكم نو ياك. انا بحال هكا نسجلوها ولا طق دير الاس. لاحظوا معايا دابا نتوما حاليا درتو سيرفيس نيتورك ريستارت قبل ما ديروا الكونفيغوراسيون. سمحوا لي ماشي هادي غير باش كنغادي ديماري سيرفيس. فيما كندير شي موديفيكاسيون خصني نغادي ديماري سيرفيس. الا درتو بحال هكا سمحوا لي درتو بينغ 8.8 عطاكم لو ريزو ني با اكسيسيبل. جربوها دابا عندكم بلا ما تقيسوا هذيك الفيشي ديال اي اف سي اف جي اللي كاين الفوق. غتجربوا وغتلقاو بحال هكا، يعني ما عندكمش الانترنت. يعني انا الا بغيت نطلق الانترنت اش خاصني ندير؟ خاصني نجي لهاد الفيشي هذا اللي كاين في هاد الشوما. ها هو او تي سي وغادي نجي وغادي ندير ليه في. غادي نموديفي بالكفي اللي ولات تكون قبيله اللي هي غندير ليه اي اف سي اف جي او تي اش. كاين حتى اللوب ماشي مشكل. انا 3 غندير في وغادي نجي لهاد نو. غتلقى عندكم نتوما نو باغ ديفو عندكم نو. غتمسحوها وغادي ديروا ليها يس. راك درتو انسيرت في الاول هادشي راه وريتو لكم قبل. وغديروا اشاب دو بوين دبليو كي علامه استفهام. درتها ماجيسكول سمحوا لي كي علامه استفهام. لينكس كيفرق ما بين الماجيسكول والمينيسكول ماشي بحال ويندوز. عقلوا على هادشي مزيان. دونك هنا غادي دابا الا درت عاوتاني لاحظوا معايا الا درت بينك 888 ما يدوش. اش خاصك دير؟ خاصك دير سيرفيس نيتورك ريستارت. قاعده ذهبيه عقل عليها. تخدم على شي سيرفيس خصك تغديماري. اي سيرفيس خدمتي عليه خصك تغديماري. السيرفيس اللي خدمتي عليه خصك تغديماري باش عاد غياخذ دوك لي شونجمون اللي درتي انت، عاد غياخذ دوك التغييرات اللي درتيهم انت. سيرفيس نيتورك ريستارت طق اش عطاني اوكي. ها هي عطاتني اوكي صافي دير كلشي مزيان. دابا ملي غنقول لي بينغ لي على جوجل، هذا هو لو سيرفور ديال جوجل. دابا انا راه كنبينغ على جوجل ندق عليه. ها هو انا كندق عليه بخير. يعني مادام انا قدرت نبينغ على جوجل دونك راني مكونيكتي بلا انترنت. دونك هنا مزيان لحد الان حنا مزيان. دونك هادشي كامل غادي تعاودوا تجربوه. هنا غادي تلقاو عرام ديال المشاكل متاكد. سكريني وصيفطوا لي. راه غنخليكم لي ليان تحت وحاولوا ما امكن توريوني هادشي كامل باش انا نعاونكم ديك الساعات في اقرب وقت ممكن. و جوسبيغ غالبا غيدوزوا لكم امور مزيان. يلا بليتو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونكملوا. Mm-hmm.